أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. ما شاء الله. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. سبحان الله. الله أكبر. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ما شاء الله. الله الله. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. سبحان الله. سبحان الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله الله أكبر. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. الله أكبر. سبحان الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. ما شاء الله. ما شاء الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. الله أكبر. ما شاء الله.
وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. ما شاء الله. ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. سبحان الله. سبحان الله. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. ما شاء الله. الله. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. سبحان الله. وإنا له لحافظون. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. الله أكبر. ما شاء الله. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا
अल्लाह हर बात नजर से हिफाजत फरमाए। माशाअल्लाह उनकी आवाज में और बरकत لكم
الله
എടുത്തനെ